Hi guys، كيفكم؟ اليوم رجعت لكم فيديو جديد من قناة سالي جيمرز. بهذا الفيديو راح نلعب PK XD، لا مو PK XD، okay. راح اراويكم في التحديث تحديث، لا، okay، في الفيديو، يعني الفيديو الجاي راح يكون مسلسل ذو ثلاث اجزاء، فمن الحين راح ابدا ارتب وشي، وراح اخبركم عنوان الاشتراك هنا. Okay، راح اشترك طبعا، يعني لا تعتقدوني على طول راح اروح واشترك، لا، اول شيء اشوف قناة زينة، ما فيها شيء مو بزين جي، بعدين عشان اتاكد يعني، بس يعني okay. ومني خبز وشي، يعني الام والابو بيجلسون، بعدين الابو بيقول دام وشي، okay. والبنت هذه انا تدرس عن الارانب. وين البنت الثانية؟ Okay، okay، هذه البنت الثانية اللي راح تكون البنت اللي في هذه الغرفة، والابو راح بيكون مجهز ملابسه مني. فبس هل اروم اقدر اساعدكم، يعني اني اخبركم انه راح ينزل وبس، يعني ما راح اخبركم عن كل شيء عشان يكون مفاجأة، ومن الحين راح ابدأ انزل، فبس، bye.